تقريبا إلي سنة وشوي بمارس يعني لعبة الحديد وال CrossFit بالتحديد. هي عبارة عن أوزان يعني حرة أكثر شيء، أكثر من أجهزة. بستخدم فيها طبعا كل الجسم، اللي هو بعتمد أنا أكثر شيء على ال functional training اللي هو التمرين الوظيفي اللي بحسن وبطور حياتنا الحقيقية يعني، لأنه الأجهزة بالنهاية يعني بتربطك بال range of motion اللي هو مدى الحركة، يعني محدد. بس لما مثلا نعمل ال functional training بدربنا انه يكون free range of motion اللي هو ال range الحركي بيكون واسع، مطابق للحقيقة كمان. فبالبداية كنت يعني تقريبا من سنة، تقريبا من الصف الأول كنت بمارس الجمباز والباليه والسباحة. كانوا أهلي بدعموني كتير بالرياضة، إحنا الحمد لله يعني عائلتنا رياضية. وأنا بمارس الرياضة طبعا بكون سعيدة ومبسوطة لما حتى أخلص التمرين. صح إنه بنهلك وبنتعب، بس والله هو يعني شعور كتير مختلف، شعور بالنشاط، بالحيوية، بالحياة. بتكون أجسامنا flexible أكتر، مرنة. حتى لما نوصل لسن معين خلص الحمد لله بنكون عندنا لياقة، وأي إصابات يعني بنكون أقوياء، جسمنا بيكون قوي إنه بتحملها لبعدين. عشان العادات والتقاليد المجتمع يمكن مثلا، او في اسباب ثانية تخليك مثلا تنظر للبنت انه الرياضة بس للشباب، البنات ما لهم مثلا فرصة للرياضة او هذا. فبس انا ان شاء الله اكون من اوائل الناس اللي اغير هذا الفكر بالمجتمع بغزة وبالعالم العربي، اخلي انه البنت إلها فرصة، انها رياضة للجميع بالنهاية. احنا لازم نوعي المجتمع. انا بحب اوجه رسالة لكل البنات انهم يعني يقوموا ويلعبوا رياضة ويتنشطوا، لانه ما حد حيفيدهم، المجتمع ما حيفيدهم، كلامه ما حيفيدهم، ما حيغير إشي من حياتهم. فقوموا والعبوا رياضة وحسوا بالنشاط والحيوية.